جميلة، لك وينك يا جميلة؟ نعم أخي. تعي خدي هدول بسرعة، تعي. ولي والله ما بقدر، بخاف منهم أنا. هات عنك أخي هات. يعطيك العافية ابن عمي. الله يعافيكي. ابن عمي من الصبح بدي أقول لك إنه جاي على بالي لحمة ديك بس نسيت. قلب على القلب الطوف. أهلين عصام. أهلين يا ماما، جبت لك ديكين. إيه شفتهم، فوتي نطفيهم أنت والبنات. اليوم ابن عمي رح اطبخ لك اياهم بايدي وذوقك طبخي. إيه لا دلال رح تطبخهم، أنت وجميلة انتفي ريشهم. أنا ما بمد إيدي عليهم يا ماما والله بخاف. لكن انتفي ريشهم لحالك لطفية. حاضر مرت عمي. بدك شي يا مو؟ لا سلامتك يا مو. دايلي. الله معك، مع السلامة.